دونك في سيستيم كوبيك قلنا عندنا ثلاثه ديال لي ريزو. عندنا كوبيك سامبل، كوبيك سونطري وكوبيك افاس سونطري. شنو الفرق بيناتهم؟ بعدا الحوايج اللي خصنا نكونوا عارفينهم. دونك هنا عندنا هذا فين كاينه هاد النقطه الحمراء هو السومي، وهادي كنسميوها اغيت، وهذا كامل كنسميوه فاس. دونك النقطه الحمراء هي السومي، هاد الخط هو لاغيت، وهذه كامله هي الفاس. نحيدو هنادي. دونك في كوبيك سامبل اشنو كيكون عندنا؟ هادوك لي موتيف اللي كيكونوا عندنا، اللي قلت لكم الموتيف هو الجروبمون فورمولير، هما لي بارتيكول اللي يقدروا يكونوا سوا ايون سوا اتوم سوا موليكول. دونك هادوك لي موتيف في كوبيك سامبل كيكونوا او نيفو ديال لي سومي، كنلقاوهم في لي سومي. باردون هذيك النقطه الحمراء ما كتجيش فوق منهم نيشان. المهم كوبيك سامبل، في كوبيك سامبل هادوك لي موتيف كتلقاوهم في لي سومي. في كوبيك سونطري، في ريزو كوبيك سونطري، اشنو اللي كيتزاد؟ هو نفسه اللي في كوبيك سامبل، غير كتلقاو باللي راه كاين واحد الموتيف في الوسط ديال الكوب. كتلقاو موتيف كاين في الوسط ديال الكوب. كيفاش كيرسموه؟ كتشدو هذه اللي هنا كتجي عند هذا، وهذا حيت الخط غليظ ما غاديش يبان لكم مزيان. دونك هذا كيجي لهنا وهذا كيجي لهنا، كيكون عندكم هنا واحد التقاطع، وهذا كيجي لهنا وهذا كيجي لهنا. دونك فين كيتلاقاو هاد الربعه هادو، هاد لي غران دياغونال، فين كيتلاقاو هاد لي غران دياغونال تما فين كيكون السونتر ديال الكوب. دونك هما هادشي اللي داروا هنايا. هنا الفرق ما بين كوبيك سامبل وكوبيك سونطري هو هاد الموتيف اللي كيكون عندنا في السونتر ديال الكوب، هذاك الشيء علاش كنسميوه كوبيك سونطري. دونك قلنا في كوبيك سامبل لي موتيف كيكونوا او نيفو ديال لي سومي، في كوبيك سونطري لي موتيف كيكونوا او نيفو دي سومي وفي السونتر ديال الكوب. وفي كوبيك افاس سونطري كيكونوا عندنا لي موتيف كاينين في لي سومي، ها هما 4 8 ديال لي سومي اللي عندنا، و في الفاس ديال السونتر، السونتر د فاس باردون. وكيكون عندنا في السونتر د فاس. السونتر د فاس فينا هو هذا، غادي ترسموا بحال هكا باش تعرفوا دو فاس. دونك هاد الفاس هاد الكاري هذا ها هو السونتر ديالو. دونك هنا هاد الموتيف اللي كاين هنا راه هو هذا. دونك كتمشي لكل فاس وكتشوف هادوك لي دياغونال ديالها وكتلقى السونتر ديال الفاس ديالك. دونك كوبيك سامبل لي موتيف كيكونوا او نيفو دي سومي، كوبيك سونطري لي موتيف كيكونوا او نيفو دي سومي او سونتر اي في السونتر ديال الكوب. وفي كوبيك افاس سونطري لي موتيف كيكونوا في السومي وفي لي سونتر دو فاس دي فاس. نمشيو للتيتراغونال. تيتراغونال اشنو عندك؟ لي موتيف كاينين في لي سومي اولا غتلقاهم في لي سومي او في السونتر ديال هاد لو تيتراغونال اللي عندك. دونك ها همايا هذا بحال الشكل ديال كوبيك سامبل، لي موتيف كاينين في لي سومي ها هما 8، وفي هاد الثاني هذا وفي الثاني لي موتيف كاينين او نيفو ديال لي سومي وفي السونتر ديال هاد لو تيتراغونال ديالنا. دونك كوبيك عنده 3، كوبيك سامبل، كوبيك سونطري، كوبيك افاس سونطري. تيتراغونال عنده جوج، عنده واحد داير بحال كوبيك سامبل لي موتيف كاينين او نيفو دي سومي، والثاني كاين داير بحال كوبيك سونطري لي موتيف كاينين او نيفو دي سومي وفي السونتر ديال لو تيتراغونال ديالنا. نمشيو للورتورومبيك. في لورتورومبيك عندنا 4. عندنا واحد لي موتيف كاينين فيه غير في لي سومي، هذا الاول لي موتيف كاينين غير في لي سومي. في الثاني لي موتيف كاينين في لي سومي وكاينين في لي دو فاس اللي مقابلين مع بعضياتهم، في الفاس التحتاني وفي الفاس الفوقاني. دونك اورتورومبيك الاول كاينين في لي سومي، لي موتيف كاينين او نيفو دي سومي، وفي الثاني كاينين لي موتيف او نيفو دي سومي
وفي لي دو فاس الفاس اللي كاين الفوق وفي الفاس اللي كاين لتحت كنلقاوهم في الوسط ديالهم. عقلوا مزيان، الاول او نيفو دي سومي، الثاني او نيفو دي سومي وفي لي دو فاس الفوقاني والتحتاني، والثالث كاين في لي سومي، ها هما في لي سومي، وواحد في السونتر ديالو. وفي الرابع كاينين في لي سومي، ها هما، وفي لي سونتر دو فاس، ها الفاس الاول، ها الفاس الثاني، ها الفاس الثالث، الفاس الرابع، الفاس الخامس. وفي الفاس السادس عندنا 6 ديال لي فاس. دونك نعاود نديرهم لكم بكولور اخرى. في لي سومي ها هما لي سومي، هما اللي بالاحمر، هادو هما لي سومي. او اللي كاينين في السونتر د فاس هما هادو، ها الاول، ها الثاني، ها الثالث، ها الرابع، ها الخامس، وها السادس. دونك كنتمنى انهم يكونوا كيبانوا لكم مزيان. دونك هنا في الشيمي مينيرال خاصكم بلوس تخيلوا لي ستركتور ديالكم اكثر من انكم تشوفوهم. يعني خاصكم ماشي بالضروره تكون محطوطه قدامكم هذيك لا ستركتور اولا هذاك لو ريزو وعاد انت تفهم اشنو كاين. لا، خاصكم تيماجينيو بزاف اكثر من انكم تخدموا بهم وهما حداكم. دونك هنا في اورثوغونبيك قلنا كاينين 4 ريزو. واحد لو بروميير كنلقاو لي موتيف كاينين او نيفو دي سومي، في الثاني لي موتيف كاينين او نيفو دي سومي في لي دو فاس التحتاني والفوقاني، في الثالث كاينين او نيفو دي سومي وفي السونتر ديالو، وفي الرابع كاينين او نيفو دي سومي اي في لي سونتر دي فاس. نمشيو للتري كلينيك. في التري كلينيك عندنا لي موتيف كاينين غير في لي سومي، وفي مونو كلينيك لي موتيف كاينين في لي سومي وعاوتاني اون اوتر ستركتور لي موتيف كاينين في لي سومي او في لي دو فاس التحتانيه والفوقانيه، بحال لورثوغونبيك الثاني، بحال لا ستركتور الثانيه. رومبويدريك لي موتيف كاينين او نيفو دي سومي، والهكزاغونال دونك هذا عندنا لهكزاغونال. لهكزاغونال عندك هادي كنسميوها لا ماي اليمونتير ديال ستركتور هكزاغونال، هي هادي هي لا ماي اليمونتير ديال لهكزاغونال كومباكت، لهكزاغونال باردون ماشي كومباكت، هادي هي لا ماي اليمونتير ديال ستركتور هكزاغونال. دونك هنا كنلقاو لي سومي، عندنا 12 سومي هما اللي كنلقاو فيهم لي موتيف، الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، 8، 9، 10 هي هذه، 11 و 12. دونك لي موتيف كاينين او نيفو دي سومي اولا كتلقاوهم في لي سونتر دو فاس التحتانيه والفاس الفوقانيه. عقلوا مزيان، في لهكزاغونال عندنا 12 سومي لا ماي العاديه، وعندنا لا ماي اليمونتير عندها غير 8 ديال لي سومي. دونك لهكزاغونال هو هذا، عندك 12 سومي كنلقاو فيه 12 سومي في لا ماي العاديه، و لي موتيف كنلقاوهم في لي 12 سومي ديالنا اولا في السونتر الفاس التحتانيه ولا فاس اللي عندنا الفوق. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو هادي. دونك في لا فيديو الجايه غادي نبداو ندوزو لي ستركتور ديالنا، غادي نبداو بلي ستركتور ايونيك ان شاء الله. نتلاقاو في لا فيديو الجايه اللي غادي نكملوا فيها الكور ديالنا.